خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. السلام عليكم ورحمة الله جميعا. في هذه الليلة المباركة وفي هذا اللقاء المبارك في مخيم أبها السياحي والدعوي نرحب الأستاذ الدكتور سمير حسن خير الله، استشاري طب وجراحة العيون بمستشفى عسير المركزي ومستشفى أبها الخاص، والأستاذ المساعد بكلية الطب جامعة الملك خالد. نرحب فيك يا دكتور سمير. الله يحييك. الله يحييك ويحيي المستمعين جميعا والمشاهدين. حياكم الله. دكتور سمير خير الله سيتحدث لنا الليلة عن الأمراض الشائعة في لأمراض العيون، فليتفضل مشكورا دكتور سمير. حياك الله. الله يسلمك ويبارك فيك. أبدا تسهيلا للمستمع، بدنا أنه نقسم الأمراض الشائعة للعيون إلى 3 فئات حسب الفئة العمرية. فنتحدث عن كبار السن مثلا، ثم صغار السن، ثم الشباب كأمراض شائعة في هذه السنوات المختلفة. فمن أمراض كبار السن كما هو معروف، كثير من العوائل ما تخلو عائلة من شخص أو آخر مريض بمرض السكر. السكر يؤثر على كثير من أعضاء الجسم ومنها العين. فالعين جهاز حساس يتأثر سريعا بمرض السكر. السكر لا يصيب فقط كبار السن، إنما حتى صغار السن يصيبهم شيء من الأثر في شبكية العين. السكر يقسم نوعين: نوع يعالج بالإنسولين عند صغار السن بالحقن، والنوع الثاني اللي هو يعني كبار السن بعد سن 40 يعالج غالبا بالحبوب بدون إبر الإنسولين. كلا النوعين يصيب العين بمشاكل مع تقدم الزمن. ما هي الأعراض اللي تظهر على المريض لكي يعرف أنه مصاب باعتلال الشبكية السكري أو غير مصاب؟ للأسف الأعراض تكون نادرة في بداية المرض، وتكون ظاهرة عندما يتأخر المرض ويستفحل ويؤثر كثيرا في الشبكية. فالأعراض في تقدم المرض الكبير والتأثر الشديد في الشبكية يكون في الغالب ضعف نظر، تشوه في بعض الأشكال التي يراها، الخطوط المستقيمة تكون متعرجة، يرى بعض المتطايرات أمام عينه الحمراء، نزيف، دلالة على نزيف. هذه للأسف الأعراض متأخرة جدا، لذلك مريض السكر يجب أن يبادر بالفحص الدوري مبكرا قبل حتى ظهور أي عرض في العين. إذا ما هو الوقت المناسب لفحص مريض السكري لعينه؟ بمجرد يعرف أنه هو مريض سكر يجب أن يفحص عينه فحص مبدئي على الأقل لتربية ورؤية قاعدة بيانات، وبعد ذلك حسب جداول معينة يراها الطبيب، إما تكون بعد سنة أو 6 أشهر أو 4 أشهر، أو لا قدر الله لو فحص من أول مرة وظهر عنده علامات شديدة زي ما هي واضحة في الصور المعروضة يمكن في الشاشة المعروضة عند المشاهدين. الصورة اللي على الطرف الأيسر هذه شبكية العين السليمة. الصورة اللي في الوسط تجمع دهنيات على مركز الشبكية، وهذا قد يحصل مبكرا في المرض ويؤدي إلى تشوهات في النظر شديدة وقصر وضعف في النظر. أما الصورة اللي في الطرف الأيمن من الشاشة فهو نزيف، مرحلة متقدمة جدا من المرض. نزيف يغطي مركز الشبكية وبالتالي يضعف النظر بشكل كبير. ما هي خطوات العلاج لمرض السكري في الشبكية؟ بعد الفحوصات السريعة التي يمكن إجراءها مثل تصوير الأوعية الدموية بالحقن أو تصوير قاع العين بأشعة صوتية دقيقة، ويظهر لنا سماكة القرنية التي قد تكون سميكة جدا في مركز الرؤية، نبادر بالليزر
وهو العلاج الأساسي لمرض السكر في الشبكية، الليزر خاص لشبكية العين. الخطوة التالية حقن العين ببعض المواد الجديدة التي اكتشفت تساعد كثيرا في تقليص الدهنيات على شبكية العين وأيضا تخفيف النزيف في العين. ما هو الهدف؟ يعني في أسئلة كثيرة يسألونها، الهدف من الليزر هل هو مفيد للعين أو هل يحسن النظر أو ماذا؟ الهدف من الليزر، الهدف الأساسي هو الحفاظ على النظر المتبقي. ربما يحصل تحسن في حالة الدهنيات إذا عولجت مبكرا، يحصل هناك تحسن، ولكن التحسن يبغى له من 3 إلى 4 أشهر بعد الليزر. لكن الأهم في هذا الموضوع هو الليزر أن يحافظ على المتبقي، ولو تركت الشبكية بدون علاج بالليزر سوف تنزف وينتهي الموضوع لا قدر الله إلى فقد النظر، فقد تام. إذا الهدف هو تثبيت النظر على ما هو موجود عليه. نعم. وليس تحسين، الهدف يكون تحسين النظر، قد تكون تحسن النظر لكن الهدف الأساسي المحافظة. هو المحافظة على النظر. كذلك في علاجات جديدة الآن لترشح الشبكية، ما هي العلاجات بسبب السكري؟ ذكرتها قبل شوي، هي حقن تعطى داخل العين، يعني أسماء كثيرة منها أفاستين ولوسنتس. هذه اخترعت حديثا وهي مفيدة جدا وثبت علميا فائدتها. تحقن لتحسين الرؤية وتتحسن الرؤية بإذن الله متى الدهنيات وسماكة الشبكية قلت. لكن إبرة واحدة ربما لا تكفي، ربما يحتاج المريض أكثر من حقنة، كل شهر يعطى حقنة أو كل شهرين إلى أن تثبت الشبكية ويثبت النظر عند حد معين. يعطيك العافية دكتور. بخصوص الماء الأبيض، ما هو كيف يشخص الماء الأبيض أو كيف يعرف الشخص أن عنده ماء أبيض؟ طيب، تعريفها أحد الأمراض الشائعة عند كبار السن غالبا عندما يتجاوز عمرهم 60 سنة. تعريف الماء الأبيض هذه كلمة للعامة، تعريفها العلمي هو عتامة في عدسة العين الربانية. فالعدسة الربانية إذا بيضت شكلها يكون واضح كما في الصورة المشاهدة في الشاشة، عين المريض اليمنى اللي هي على يسارك مبيضة والعين الأخرى سوداء، وهذا هو اللون الطبيعي لبؤبؤ العين اللي هي وسط العين بالضبط. فإذا بيض نسميه الماء الأبيض. أول ما يشاهد المريض في بداية المرض غشاوة في النظر ونزول في حدة الإبصار وضبابية، يرى كأنه ماشي في ضباب داكن. ما هي الأسباب التي قد تسبب الماء الأبيض؟ من أكبر الأسباب عند كبير السن هو عامل السن، لا مفر منه. الماء الأبيض سوف يأتي مع تقدم السن، ولو كان المريض عنده سكر فتكون الماء الأبيض بيكون أسرع. والعمل اليومي والتعرض للشمس أحد الأسباب البالغة، لذلك ينصح الشباب قبل أن يكبروا أيضا بلبس عدسات أو النظارات الشمسية حماية للعدسة الربانية من الماء الأبيض الذي قد يتكون نتيجة الأشعة فوق البنفسجية التي تصدرها الشمس. ما هي العلاجات المتوفرة للماء الأبيض؟ العلاجات لابد من سحب الماء الأبيض، وعملية أصبحت بسيطة تجرى خلال دقائق. يسحب الماء الأبيض بالموجات الصوتية، وتعويض لهذه العدسة التي تعتمت ولا تعمل بشكل صحيح. العدسة الربانية تستبدل عادة بعدسة صناعية في نفس المكان، فتكون الفائدة كبيرة من زراعة عدسة صناعية مكان الماء الأبيض. الناس يتساءلون في نوعين من العمليات، بدون خيوط وبخيوط، إيش الفرق بين هذه وهذه؟ سؤال جيد. العمليات الحديثة التي تجرى بالموجات الصوتية لا تستدعي إلى خيوط جراحية. فتحة صغيرة يدخل قلم رفيع داخل العين يكسر الماء الأبيض بالموجات الصوتية ويشفط الماء في نفس الوقت وينظف المكان، ثم تدخل عدسة مطوية داخل العين وتفرد داخل العين ولها أذرعة تمكن في المكان الصحيح وتثبت وبدون خياطة جراحية. العملية المشهورة سابقا كان لابد من فتحة وخياطة. مشكلة الخياطات اللي على العين
لابد أن تزال بعد مرور 6 أسابيع إلى 8 أسابيع من إجراء العملية، لأنها تضعف النظر مؤقتا في هذه المدة الأولى. فأصبح المريض الآن الذي يحصل على عملية بدون خياطة جراحية يحصل على نظر سريع وقوي مقارنة بالعملية القديمة التي تحتاج خياطة. سوف يحصل على النظر لكن بعد مرور 2 شهر. جميل. هناك سؤال شائع عند الكثير من الناس: ما هو الوقت المناسب لإجراء عملية المياه البيضاء؟ يعني هل مقولة أن تجلس هذه المياه البيضاء حتى تجمد، هل هي مقولة صحيحة؟ نعم، هذا شائع جدا، أسمعه كثيرا حقيقة، أنه والله هل الماء نضج؟ هل الماء تجمع؟ ما هو شرط. يعني هذه الصورة التي أمام المشاهدين، عين المريض اليمنى، الماء الأبيض أصبح داكن جدا جدا، وهذه تعرض الشخص إلى أن يتحول الماء الأبيض إلى ماء أزرق. والماء الأزرق موضوع خطير، ارتفاع في ضغط العين حاد في وقت وجيز في دقائق معينة، يصيبها آلام شديدة هذه العين، مع صداع، مع غثيان، استفراغ. فما نحتاج ننتظر حتى ينضج الماء ويتجمع حتى تجرى العملية. يكفي أن المريض أصبح يعاني معاناة كافية أنها تعيقه العين من الرؤية الصحيحة، وأنه لا يستطيع يؤدي عمله اليومي. هذا كافي في إجراء العملية الموية البيضاء قبل أن تتجمع التجمع كامل. بالمناسبة، ملاحظة في عسير وفي المملكة عموما في شهر رمضان المقبل بإذن الله تعالى، ومع الصيام، مع مريض السكر. مريض السكر عادة يعطش كثير ولا بد أن يشرب ماء كثير، ويصيبه أيضا تبول كثير، حتى في الليل يقوم عدة مرات. لما يحصل صيام ساعات طويلة في النهار، الماء الأبيض والعين العدسة الربانية تضمر في الحجم. بعد الإفطار فجأة مع كثرة شرب الماء تتضخم في الحجم، معرض هذا المريض أن يأتيه ماء أزرق نتيجة تضخم الماء البيضاء. فيحرص الإنسان أنه قبل أن تتجمع تجمع كامل أن يبادر بالاستشارة تفاديا في تحول الماء الأبيض إلى ماء أزرق. سهولة العملية من ناحية تجمعها، تجمع كامل، أو يعني لو عملت في قبل تجمعها تجمع كامل، ما في شك. هل هناك اختلاف؟ نعم، ما في شك أن العملية أسهل بكثير قبل أن تتجمع تجمع كامل. إذا تجمع تجمع كامل المضاعفات قد تكون كثيرة، وقد يسقط الماء الأبيض إلى مؤخرة العين على شبكية العين أثناء العملية نتيجة التأخر والتصلب الشديد للماء. بعض الماء الأبيض أنواع حسب تفاعل العدسة الربانية مع الأشعة فوق البنفسجية وتصلبها. إذا تصلبت كثير العملية بالموجات الصوتية قد تؤثر أيضا على القرنية وتضعفها، فيستحسن المبادرة قبل أن تتجمع تجمع كامل. هل الماء الأبيض يصيب الكبار السن فقط أم يصيب صغار السن كذلك؟ صحيح، قد يصيب صغار السن حتى حديثي الولادة. بعض حديثي الولادة من أول يوم والأم ترضع ابنها أو بنتها تشاهد أن بؤبؤ العين مركز العين أبيض، هذا نوع ماء أبيض خلقي أو خلقي يولد الطفل به. قد يأتي للشباب نتيجة إصابة كرة أو قبضة يد، خبطة على العين تسبب ماء أبيض مباشرة أو بعد ساعات من الإصابة. الوقت المناسب لإزالتها في صغار السن خصوصا المواليد حديثي الولادة إذا كان عنده ماء أبيض في العينين الثنتين أو في عين واحدة، المبادرة حتى تتكون العلاقة السليمة بين العين والدماغ. الحقيقة يعرفها الكثير أن الإنسان يرى بدماغه، كما تعرف ذلك يا دكتور ناصر، أن العين هي كاميرا تنقل الصورة، كل عين تنقل صورة مقلوبة إلى جزء من الدماغ، والعين الأخرى تنقل صورة أخرى مقلوبة لنفس الجسم المشاهد ومقلوبة أيضا. أصبح صورتين مقلوبتين في الدماغ. الدماغ يقوم بتعديل الصورتين ومطابقتها فتصبح صورة واحدة. هذه العملية سريعة جدا، تتم في ثواني، أقل من الثواني، جزيئات من الثواني.
فالعلاقة هذه إذا ما تربت بشكل صحيح في مقتبل العمر يعاني الطفل المولود من رقرقة شديدة في العين، هزة، رعشة، العين يصيبها رعشة شديدة، وهذه علامة سيئة، معناته العلاقة بين العين وبين الدماغ لم تتربى تربية كافية. فالمبادرة مهمة جدا حتى تتم العلاقة الصحيحة بين العين وبين الدماغ اللي هو مركز الرؤية في الدماغ، مؤخرة الدماغ هو مركز الرؤية. جميل. ما هي الأمراض اللي تصيب صغار السن كذلك الشائعة عند صغار السن؟ وربما ننتقل لبعض الأمراض الشائعة في صغار السن، ومن هذه البؤبؤ أو النون الأبيض الذي مشاهد في الشاشة أمام المشاهدين. عين الطفل اليسرى نون العين أو بؤبؤ العين أو وسط العين أبيض مقارنة بالعين السليمة عين الطفل اليمنى اللي هي تعتبر على يسارك، يسار المشاهد، هذه هي العين السليمة. هذا أيضا مرض خطير يعتبر في الأطفال، بالذات إذا أصيبت في عين واحدة. أحد الأسباب الماء الأبيض، والسبب الخطير الذي يجب أن ينتبه إليه الورم الخبيث في شبكية العين، مرض لا يستهان به. إذا ترك قد يؤدي إلى وفاة الطفل لانتشاره إلى الدماغ، وأيضا قد ينتشر إلى نصف الوجه القريب من العين ويأكل العظم ويأكل نصف الوجه. فالمبادرة. هل هذا المرض الخبيث اللي قد يحصل هل هو وراثي؟ نعم، قد يحمل عامل وراثة، وقد في أنواع أخرى جينات مختلفة قد لا يحمل عامل وراثة في هذا الموضوع. لكن لابد أن يهتم ويفحص الطفل كامل الجسم أيضا حتى يعرف علاقة الوراثة في هذا الأمر وعلاقة الأسرة، ونصح الأسرة مستقبلا في كم نسبة الأطفال الذين قد يتعرضوا لنفس الورم الخبيث الذي يصيب شبكية العين عند الأطفال. لو أصيب أحد الأطفال لأب من الآباء أو عائلة من العائلات، هل لابد من فحص الأطفال الآخرين اللي يأتون بعد هذا الطفل؟ نعم، لابد ولابد أن تدرس حالتهم الوراثية عند المختص الوراثي ولبحث النسب هذه، وأيضا هناك تحليل للكروموسومات الجسم عشان يعرف حامل الجين هل هو موجود أم لا. جميل. ما هي الأمراض الأخرى الشائعة عند الأطفال التي قد تصيب الأطفال كذلك؟ الماء الأزرق، طفل حديث الولادة كما هو مشاهد في الصورة أمام المشاهدين، عينيه زرقاء نتيجة ارتفاع ضغط العين. الماء الأزرق يعني ارتفاع ضغط العين. ضغط العين السليم بين 10 إلى 20 ملم زئبقي، إذا ارتفع أكثر من كده خاصة عند الأطفال يرتفع إلى نسب كبيرة يصل إلى 40-50، فالقرنية يتجمع فيها الماء ويتحول لونها الشفاف إلى لون أزرق كما هو مشاهد في الشاشات للمشاهدين. ما هي الحلول لعلاج مثل هذه المرض، ارتفاع ضغط العين والمويه الزرقاء؟ الحل المبكر أو المؤقت بعض القطرات وبعض الشراب الأدوية لتخفيف ضغط العين، والمبادرة وهذا هو العلاج الأساسي في الموضوع، علاج جراحي لفتح القنوات لتصريف الماء المحبوس داخل العين إلى خارج العين. جميل. كذلك هل هناك أمراض أخرى يعني قد تؤثر على الأطفال لابد من المبادرة في الفحص فيها؟ والله شائع جدا كثير في المجتمع أن بعض الأطفال يصاب بالحول كما هو مشاهد في الشاشة أمام المستمعين. فالحول ظاهرة يعني شديدة الانتشار في كثير من الأطفال، والوالدين يلاحظ أن طفله عين أحد العينين منحرفة عن الاتجاه الصحيح أو ليست متوازية مع العين الثانية. جميل. ما هي الحلول لعلاج حول العين؟ خطوات معينة. الحول أنواع كثيرة، منها وراثي ويكون في هناك شلل في أحد العضلات لا تكون الحركة كاملة للعين، والأكثر شيوعا هو فقط أن العين مصابة بطول نظر
تحتاج فقط لبس نظارة، وهذه هي أحد الحلول كما هو مشاهد الآن في الشاشة. الطفل في الصورة اليسرى من الشاشة قبل لبس النظارة عنده حول في عينه اليمنى، وبعد لبس النظارة المناسبة استقامت العين وذهب الحول. فأحد العلاجات البسيطة هو مقاس نظارة سليم، حتى لو كان الطفل عمره سنة أو سنة ونصف أو سنتين يستطيع أن يلبس النظارة ويشجع على ذلك. بل الطفل عندما يصحى من النوم يذهب يتحسس في نظارته ويلبسها عندما يعرف أنها مفيدة، لأنه سوف يشعر ليس فقط في تحسن الحول، لكن الطفل يشعر في تحسن في الرؤية، ورؤيته بتكون أفضل. هناك سؤال شائع حقيقة، هل النظارة كافية لعلاج الحول؟ لأن بعض الآباء غير مقتنع أصلا باستخدام النظارة أو أنها تعالج الحول. نعم، إذا كان النوع كما ذكرت سالفا أنه والله هناك أنواع كثيرة، في نوع لا تستفيد العين من النظارة ولا بد من إجراء العملية الجراحية مبكرا، لكن غالبا 50 إلى 60% من حالات الحول تصاب العين المحولة بمرض اسمه كسل خلقي. الكسل هو العلاقة التي تحدثنا فيها سابقا بين العين وبين الدماغ مفقودة، فإعادة تربية العلاقة إلى شكلها الصحيح يتم بالتغطية كما هو مشاهد في الشاشة أمام المشاهدين. طفل صغير حديث الولادة مغطاه إحدى عينيه، هذا علاج رئيسي في علاج الحول وفي علاج كسل العين نتيجة الحول أو نتيجة ضعف أسباب أخرى كثيرة، لكن كسل العين علاجه الرئيسي تغطية العين قبل سن 10 سنوات من عمر الطفل، يكون علاجه فعال جدا. وكل ما كانت التغطية بدأت في سن مبكرة كل ما كانت الاستجابة أفضل والتحسن في النظر يكون أفضل. التغطية تكون للعين السليمة حتى تربى العلاقة الصحيحة بين العين المكشوفة المريضة سابقا مع الدماغ، مع لبس نظارة لو احتاج الطفل نظارة، فتكون التغطية تحت النظارة والنظارة فوق التغطية، وتغطى العين السليمة بجدول معين، لا تغطى وتترك، ولكن الطبيب يحكم المدة، ربما ساعات في اليوم وربما أيام في الأسبوع، ويتابع كل 2 أو 3 شهور، وربما المتابعة تتم لعدة سنوات حتى يصل الطفل لعمر 9 سنوات أو 10، حتى نتأكد أن العين الضعيفة أصبحت قوية بنفس مستوى العين السليمة. جميل. لو انتقلنا إلى مرحلة البلوغ أو المراهقة، ما هي الأمراض الشائعة عند الشباب؟ عند الشباب في بعض الأمراض الشائعة بالذات الآن في فصل الصيف، اسم الرمد الربيعي يبدأ في الربيع ما قبل الصيف ويشتد أكثر في الصيف، وأكثر علاماته طبعا الشاب يشتكي من حكة شديدة في العين وتحسس ودمع واحمرار، ودائما يهرش عينه ويحكها، وهذه علامة خطيرة. عند قلب الجفن كما هو مشاهد في الصورة أمام المشاهد، فنرى حبيبات تحت الجفن السليم لا توجد فيه هذه الحبيبات. هذه حبيبات علامة من علامات الحساسية في العين اللي يسمى الرمد الربيعي. الحكة هي يعني عرض سيء جدا، الاستمرار في حكة العين بدون توقف يضعف القرنية ويضعف النظر. وملاحظ إحصائيا الرمد الربيعي يعني يصاحبه قرنية مخروطية وضعف في النظر، والقرنية المخروطية موضوع سوف يأتي الحديث عنه بعد قليل، مشكلة كبيرة في الشباب. فالحساسية موضوع مهم. الرمد الربيعي هناك اعتقاد سائد عند بعض الناس أنه معدي، أن الرمد الربيعي معدي. الحقيقة ما هو الحقيقة الرمد الربيعي غير معدي، لكن تحسس العين من المحيط. أكثر سبب هو الزهور والأيام الربيع، الزهور وتفتح الحبوب اللقاح تثير العين، ثم بعد ذلك الغبرة في البيت، الأتربة، الطيور، بعض الأغنام إلى آخره، هذه كلها مثيرات للحساسية. طرق العلاج للرمد الربيعي: قطرات لإيقاف الحساسية. وهنا حقيقة نقطة مهمة ذكرها، في بعض أنواع القطرات تستخدم وهي مفيدة ومضرة في نفس الوقت.
قد يذهب الطفل أو والد الطفل إلى الصيدلي ويعطى بدون استشارة الطبيب، ويرتاح الطفل بمجرد استخدام هذه القطرة ويستمر في استخدامها كل ما شعر بالحساسية، ولا سمح الله تكون كورتيزون مركز جدا يسبب ماء أبيض أو ماء أزرق في عين الطفل، يعني عالجنا شيء وسببنا أمراض أخرى بشيء آخر. فالحرص أنه الرمد الربيعي يعالج بالطبيب الاستشاري، حتى وإن لزم أن يستخدم كورتيزون يعطى كورتيزون خفيف جدا في التركيز، ويستخدم لمدة قصيرة ومجدولة ومتابعة دقيقة حتى نتفادى المضاعفات المحتملة. القطرات مفيدة في هذه الحال، ولا توجد عملية جراحية إلا نادرا للرمد الربيعي. جميل. هل هناك أمراض أخرى تصيب ذكرناها البلوغ أو الشباب؟ نعم، القرنية المخروطية أحد أسبابها الحكة الشديدة، لكن ممكن أن تكون وراثية في العائلة. القرنية المخروطية شكل القرنية اللي هو الجدار الأمامي للعين شكل قبة، رب خلقها سبحانه وتعالى بقدر أنها قبة شفافة تسمح لك أن ترى القزحية البنية في العين والنون الأسود شكل الفتحة الوسطى الدائرية الصغيرة في وسط القزحية. القرنية هذه القبة إذا اختلف شكلها إلى شكل مخروطي أو شكل هرمي أصبحت مريضة، تحول شكلها من القبة الطبيعية إلى شكل مخروطي أصبحت مريضة. غالبا المرض يصيب العينين الثنتين، ولكن بعض الشباب تجد العين الأخرى سليمة، وربما يظهر فيها المرض بعد سنوات من ظهور المرض الأساسي في عين واحدة. الصورة تبين صورة جانبية لهذه أمام المشاهد أن القرنية متقدمة زي القمع أمام عينه، فهذه القرنية المخروطية. جميل. هل لها أسباب معينة القرنية المخروطية؟ أحد الأسباب الحساسية، الرمد الربيعي، عامل وراثي، حكة العين، بعض الأمراض الشائعة وهي نادرة الحمد لله لكن شائعة مع وجود القرنية المخروطية، الأمراض الروماتيزمية المنتشرة في جسم الإنسان. طرق علاج القرنية المخروطية؟ أهم نقطة في العلاج ربما النظارة تفيد في الحالات البسيطة، أما إذا تقدمت فلا بد من العدسة اللاصقة الصلبة كما يشاهد المشاهد أمامها في الشاشة أن المريض يحاول أن يلبس عدسة لاصقة. العدسة اللاصقة أصبحت الآن أنواع، في السابق كانت صغيرة في الحجم وصلبة وهو الشائع ولكنها مجدية جدا في تحسين قوة الإبصار. النوع الثاني الجديد أصبح قطر القرني العدسة اللاصقة كبير يصل إلى صلبة العين، بياضة العين، مريحة في اللبس، تحسن النظر أسرع من العدسة الصغيرة التي توضع على القرنية مباشرة. فالعدسات اللاصقة هذه أحد طرق العلاج. العلاج الآخر زراعة حلقات كما هو مشاهد في الصورة الثالثة في الشاشة، حلقات صغيرة موضوع على إصبع في الشاشة، توضع هذه الحلقة وتزرع في قرنية العين كما هو مشاهد في الصورة الطرف الأيمن في الشاشة. هذه الحلقات تقوم بتغيير الشكل المخروطي وتعيدها قدر الإمكان إلى شكل القبة الأساسي الطبيعي. ليس كل الجميع يستفيد بنفس الاستفادة، ولكنها مثبتة علميا أنها مفيدة. إذا لم تكن تحولت القرنية إلى شكل قبة 100%، قد تتحول إلى شكل قبة بنسبة 50%، والفائدة كبيرة بتكون. بعد تثبيت تركيب الحلقات داخل قرنية العين، ربما يحتاج المريض إلى تثبيت القرنية، وهو علاج كما هو مشاهد في الصورة الصغيرة في الصف الثاني. توضع قطرة على عين المريض كل 5 دقائق لمدة نصف ساعة، ثم يسلط موجات قصيرة أشعة فوق بنفسجية على العين لمدة نصف ساعة، والأجهزة الحديثة الآن أصبحت إلى مدد أقصر بكثير من النصف الساعة. الخلط بين الأشعة فوق البنفسجية والقطرة هذه اللي هي مركب فيتامين باء تحول القرنية اللينة، القرنية المخروطية، أحد علاماتها أنها تزداد سوءا سنة بعد سنة وتتمدد وتتبعج وتتقدم
أكثر سنة بعد سنة نتيجة ليونة القرنية. التثبيت يحولها إلى قرنية أكثر صمادة وسماكة، ويثبت المرض ويوقف التدهور السنوي. وآخر العلاج الكي هو زراعة القرنية كما هو مشاهد في الصورة الأخيرة. هذه قرنية مزروعة وعليها الخياطات، تؤخذ قرنية من متبرع توفاه الله سبحانه وتعالى، تؤخذ قرنيته وتزرع. بالمناسبة الدكتور ناصر السمعاني مختص في قرنية أيضا، هذا اليوم زرعوا في مستشفى عسير المركزي 4 قرنيات بفضل الله. طبعا هذه سلسلة طويلة من الزراعة والحمد لله بدأت بنشاط في مستشفى عسير، فهذه أحد الزراعات. أنا أوجه لك السؤال دكتور ناصر، هل كانت ال4 حالات اليوم نتيجة قرنية مخروطية؟ كل الحالات كانت قرنية مخروطية. إذن أمامكم الأمر واضح. ال4 حالات اللي تم زراعة قرنيتهم هذا اليوم الصباح كانت كلها قرنية مخروطية. متى نلجأ القرنية المخروطية؟ إذا عتمت، إذا أصبح الجدار الأمامي للعين مبيض، فللأسف ما له علاج إلا أن تستبدل هذه القرنية بقرنية أخرى. وللأسف هذه القرنية قد بعد عدة سنوات يأتيها نفس العاهة الأولى التي أزيلت القرنية المخروطية، لكنها حالة نادرة. ولكن صحيح. أليس كذلك دكتور ناصر؟ صحيح. في مرضى يأتون أحيانا للعيادات ويطلب زراعة قرنية، يعني يرفض جميع الحلول ولم يبدأ لا بنظارة ولا بعدسات. ما رأيك دكتور سمير في هذا؟ طبعا ما نلجأ إلى القرنية زراعة القرنية إلا إذا جميع المحاولات الأخرى باءت بالفشل، لأن زراعة القرنية مضاعفاتها كثيرة. ربما الإنسان اللي مزروع فيه قرنية جسمه ما يتقبل قرنية الشخص الآخر، ما يحصل توافق فجسمه يرفضها. ربما مع كثرة القطرات التي توقف التهاب العين يأتي ماء أبيض وماء أزرق كما هو معروف لديكم. ربما الخياطات وشد الخياطات تسبب انحرافات القرنية لا تأتي بالنظر السليم. فليست فرحة زراعة القرنية، إنما قد تكون كارثة ما نلجأ إليها إلا إذا يعني لم تجدي نفعا جميع الخطوات السابقة. هل تغني زراعة القرنية عن لبس النظارة أو العدسات؟ إطلاقا. قد يحتاج لبس عدسة لاصقة صلبة لنفس الأسباب اللي ذكرتها. انحراف القرنية المخروطية التي تزرع غالبا ما تصاب بزيادة انحراف القرنية، سواء إرث من القرنية المتبقية. إذا لاحظتم في الشاشة أن القرنية المزروعة تأخذ حجم 80% من القرنية الأساسية، تبقى الأطراف في خارج العين خارج القرنية هي القرنية الأم. وهذه القرنية الأم قد يكون فيها بعض إرث القرنية المخروطية الأساسية، فتسبب انحرافات أيضا في القرنية، ولا بد من عدسة لاصقة وربما نظارة، وبعض الحالات البسيطة أيضا ليزر لتصحيح بعض الانحرافات. جميل جدا. أمراض أخرى تصيب الشباب؟ قصر النظر شائع. كم من الجالسين ما شاء الله يلبس نظارة قصر نظر، ما شاء الله عدد كبير، في عدد وافي ما شاء الله يلبس نظارة قصر النظر. قصر النظر كما هو معروف يبدأ حتى في الشباب وفي الصغر ويزداد سنة بعد سنة ويقف بعد سن 18 سنة، إلا حالات نادرة يستمر قصر النظر في التدهور، ولكنها حالة نادرة إلى حتى سنوات متقدمة. علاج أو علامات قصر النظر: الرؤية البعيدة غير واضحة، يستطيع أن يقرأ ولكن عن قرب بوضوح، فهذا قصر النظر. وعلاجه النظارة. هذه الصورة اللي في اليسار الجزء الأعلى الأيسر لشخص عنده قصر نظر ما يستطيع رؤية الأشياء بوضوح، بينما إلى لبس النظارة الجزء الأيمن الأسفل واضحة أمام الصورة فقط بلبس نظارة. بعض الناس يقول: هل النظارة سوف تغنيني بعدين ونظري يرجع سليم؟ لا، النظارة شيء خارجي، عامل مساعد يجمع الحزمة الضوئية على مركز الشبكية لتحسين الرؤية، فلا يغير تشريحة العين ولا يغير تركيبة العين، شيء خارجي. إذا شال النظارة زي حالاتنا أنا وأنت إذا شلنا النظارة ما أشوفك زين، وإذا لبست النظارة بشوفك بشكل واضح.
فهذه هي النظارة، أنها تعطي رؤية واضحة. هل تثبت النظر النظارة؟ في ذكرت اعتقاد لك قبل شوية أنها لا تثبت. يعني إذا كان نظر يريد أن يستمر في القصور بإرادة الله سبحانه وتعالى سوف يستمر، ويحتاج أن يغير النظارة كل سنة تقريبا. جميل جدا دكتور سمير. طرق علاج قصر النظر. النظارة الأساس في هذا الموضوع. كثير من السيدات يرى أن النظارة عيب، وحتى بعض الشباب الذين يمارسون الرياضة تعيقهم النظارة. بعض الشباب يريد أن يتوظف وما يريد النظارة في بعض الوظائف المعينة. فهناك الخيار الآخر عدسة لاصقة، والعدسة اللاصقة الناعمة إذا ركبت حتى يستطيع الإنسان أن يسبح بها في المسبح وما تسقط من عينه، فجيدة، خيار جيد. اللهم يجب الحرص على النظافة البالغة حتى لا تصاب العين بقرحة وصديد وتلف في العين، فالحرص عند لبس العدسة اللاصقة. الخيار الثاني الليزر، مشهور جدا، إكزايمر ليزر، العملية المشهورة باسم الليزك. هذه أحد العمليات لتصحيح النظر، وليست كل عين وكل نظارة يستطاع أن يعمل أو استعاضة عنها بالعملية الليزر. قد نلجأ بعدها إذا اتضحت أن القرنية لا تستطيع أن تتحمل عملية الليزر، نلجأ لزراعة عدسة داخل العين إذا المريض مصر أن يتخلص النظارة ولا يريد أن يلبس عدسة خارجية، فنزرع عدسة داخلية على العدسة الربانية. فهذه أيضا أحد الحلول. كيف يستطيع الشخص معرفة هل هو مصاب بقصر نظر أم لا؟ نعطيه الآن مثال تطبيقي عملي. إذا قدامكم شاشة، الجميع أحدكم يقفل عينها اليسار بهذا الشكل وينظر في الشاشة. إذا استطاع أن يرى العلامة من فوق إلى ما تحت السطر الأخضر فهذه علامة جيدة، وإذا قارنت بالعين الثانية وجدت العين الأخرى لا تستطيع أن ترى العلامات بوضوح، فهناك قصر نظر أو ضعف في النظر. قد يكون أحد الأسباب هو قصر النظر. جميل جدا دكتور. في اعتقاد كذلك لو نظر كل من ثقب صغير أنه يحسن النظر. نعم كيف صحيح. هذا صحيح، وهذا يدل على أن هناك مصاب الشخص بقصر فعلا. هذا اختبار جدا مهم دكتور ناصر. إذا أحدكم عمل هذا الاختبار ووجد أن الرؤية غير واضحة، يأتي بورقة صغيرة ويثقب الورقة أو الكرت برأس القلم ثقب صغير. هذا الثقب بيكون حجمه تقريبا 1 ملي، هذا الثقب كبير جدا، وينظر من خلال هذا الثقب يرى أن نظره تحسن، فهذا بالتأكيد يحتاج إلى نظارة طبية. اختبار بسيط جدا الجميع يستطيع أن يعمله، أن يرى الأشياء بوضوح من مجرد النظر من ثقب صغير يدل أن الشخص هذه العين تحتاج نظارة. يعطيك العافية دكتور سمير. كلمة ختامية للإخوان في الحضور، حياهم الله. والله أترك الكلمة لك إذا أحببت. حياكم الله جميعا، ونحيي دكتور سمير حقيقة، وأتحفنا حقيقة بهذا اللقاء الماتع. حقيقة أن نعمة البصر هي نعمة كبيرة، وصدق الله سبحانه وتعالى حينما قال صنع الله الذي أتقن كل شيء. فهذه من أحد إبداعات الله سبحانه وتعالى في خلقه سبحانه، فتبارك الله أحسن الخالقين. ولا بد حقيقة بما أن الدكتور سمير حول السؤال لي أن يعني نحترم هذه النعمة ونشكرها باستعمالها فيما أمرنا الله سبحانه وتعالى به من في طاعة الله سبحانه، في التفكر في ملكوت الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. وكذلك من شكرها هو إبعادها عما يغضب الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى يقول قل للمؤمنين يغضوا من
ونحن محاسبون حقيقة على كل نعمة أنعمها الله بها علينا. فالله سبحانه وتعالى يقول إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. هذا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، ونشكر الجميع على الحضور المبارك، وإلى لقاء آخر بإذن الله. نشكرك دكتور سمير على حضورك وامتاعنا في هذا اللقاء المبارك. لو هناك أي أسئلة من الجمهور لا مانع. تفضل يا حضرتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. نلاحظ أن هناك ارتفاع في أسعار عمليات المويه البيضاء، مع العلم أنها تحتمل دقائق يعني. أيضا السؤال الثاني اللي هي اللحمية، تأثيرها على العين. جزاك الله خير. تفضل. المسألة لا تقاس بالزمن دقائق. في بعض الجراحين المبتدئين سعره رخيص ويعمل لك العملية خلال ساعة، يطول. وأما المحترف يعمل لك العملية في 5 دقائق وسعره أغلى، فليست بالوقت. المشكلة في الأجهزة والتقنية. ربما المبتدئ عنده جهاز قديم من أيام جدتي رحمة الله عليها، وربما الجهاز الحديث والأنفع والأفضل فيكون سعرها أغلى. الحقيقة أن الأجهزة الطبية ما كما معروف لديكم أنها سعرها غالي يعني، وكل ما لها تزداد غلاء، والله المستعان. الأجهزة الطبية غالية. بالنسبة للسؤال الثاني، اللحمية هي الظفرة. اللحمية تنمو على ملتحمة العين. ملتحمة العين ثوب يغطي بياضة العين، لا يغطي القرنية. القرنية صافية ما فيها ملتحمة. هذه القرنية من كثر تعرضها لأشعة الشمس، أشعة الشمس تصدر أشعة اسمها فوق بنفسجية تؤذي هذه القرنية الملتحمة، فتنمو، وخاصة في تهامة والجو الجاف والأتربة وأشعة الشمس الشديدة، تنمو بعض الأنسجة الغير طبيعية وتنمو على قرنية العين، وتكون بشكل مثلث وحمراء تضعف النظر لا سمح الله. وإذا تركت وأصبحت كبيرة تبقى مشكلة، تضعف النظر. يستحسن إذا كانت صغيرة تهدئ لها بقطرات ولبس نظارة شمسية، ولا يستحسن إزالتها قبيل سن 40 لأن نسبة الرجوع عالي، إلا إذا عمل ترقيع بدل هذه الظفرة، أو استخدم بعض المواد الكيميائية الخاصة حتى لا تنمو. بعد سن 40 أقل نسبة رجوعها وانتكاستها تكون أقل بإذن الله، فإزالتها ربما يكون أفضل بعد سن 40 إذا كانت كبيرة ولم تستجيب للقطرات والنظارة الشمسية. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. جزاكم الله خير على كل حال. بالنسبة للعين اليسرى عندي كسل مرة واحدة، هل في علاج نهائي ولا خلاص الواحد ييأس؟ والله أنا أحيل هذا السؤال دكتور ناصر، خليه يشاركنا في الإجابة. الحقيقة كسل العين يكون من السن مبكر، من قبل السن 7، وهذه السن هو سن تطور الدماغ وارتباط الدماغ كما ذكر الدكتور سمير، ربط دي علاقة بين العين وبين الدماغ. فإذا لم تتكون هذه العلاقة في فترة ال7 سنوات الأولى من العمر، يعني نادر جدا أنها يعني يكون هناك تحسن لهذا النظر مهما عمل حقيقة. الله المستعان. طيب بالنسبة للنظارة الشمسية، هل هي تعتبر في الوقت الحاضر ضرورية أو من ضروريات الحياة أو لا؟ تفضل دكتور. النظارة الشمسية نعم ضرورة. أحاول أن حتى أطفالي الصغار إذا سافرنا مسافات طويلة في السيارة وتعرضنا للشمس ساعات كثيرة أشجعهم على لبس النظارة الشمسية من صغرهم حتى ينمو ويكبر وهو يتعود على النظارة السليمة. بالمناسبة اللون الأفضل المريح في النظارات الشمسية اللي يمتص الأشعة فوق البنفسجية هو اللون الأصفر البرتقالي، أفضل من الألوان الثانية الأخرى. بالنسبة للأخ السائل عن الكسل، من أحد علامات الكسل في سنكم الله يعطيكم العافية هو حول. تلاحظ أن عينك اليسرى طالعة برا فيها حول خارجي، هذا ظاهر مع الكسل مصاحب له. للأسف ممكن تصليح الحول واستقامة العين، ولكن ممكن أن النظر أو الحول يرجع
بسبب فقد العلاقة الصحيحة بين العين والدماغ، والإبصار والبصر فيها قوي، أقصد البصر ليس بقوي، ضعيف، فيرجع الحول مرة أخرى، والأسوأ أن يعود إلى الجهة الأخرى من الحول المبدئي قبل العملية. فإن أنت أو اللي عنده حول كبير سن وعنده كسل في العين وحول، إن مبسوط هو بنفس درجة الحول تبقى. إذا كان مقدم على زواج يريد أن يعدل، فوزن أذرعة بسيطة تعدل الموضوع. والله ممتاز، بس عاد الله يسرها. بالنسبة لأنواع النظارات الشمسية، هل في نوع معين يعني في شيء رخيص وفي غالي؟ ما ننصح ما ننصح بالنظارات الرخيصة التي تباع في البقالات أو محل الخردوات ب15 ريال، لأن صح هي شمسية يعني لونها داكن تعطيك راحة، لكن النظارات الشمسية المعتبرة مركب في نفس النظارة العدسة مادة تمتص الأشعة فوق البنفسجية، هذه مفقودة في النظارات الرخيصة، ولذلك النظارات الشمسية غالية نتيجة المادة المركبة لامتصاص الأشعة فوق البنفسجية، وتتنافس الشركات المعروفة بسمعتها في هذا الامتصاص. وهناك أجهزة بسيطة في محلات النظارات يأخذ النظارة الشمسية ويضعها على سطح أبيض ويبث الأشعة فوق البنفسجية ويضع النظارة، ترى أن اللوح الأبيض تحول إلى أسود خارج العدسة النظارة، وتحت العدسة النظارة أبيض، ما زال أبيض، بمعنى أن النظارة امتصت الأشعة فوق البنفسجية امتصاصا كاملا، وبالتالي تريح. أما النظارة الرخيصة عيبها أنها توسع حدقة العين لأنها داكنة، وتسمح بأشعة الشمس المؤذية أن تدخل العين وتضر أكثر مما تفيد. فالحرص على اقتناء النظارات صاحبة الأسماء المشهورة والماركات المشهورة. أنا ما عندي محل نظارات ولا أدعو لتجارتي. تفضل. ما رأيكم الدكتور سمير في صغار السن اللي يعكفون ساعات طويلة على الأجهزة الحديثة مثل الآيبود والأجهزة الجوالات وكذا، هل يأثر هذا في العين؟ جزاكم الله خير. إذا يسمح لي الوالد الفاضل، أنا ما أتعامل مع صغار السن، الدكتور ناصر يتعامل معهم، خليه هو يجاوب. كلكم بكرم بركة. في الحقيقة لا يحبذ التطويل على أجهزة الذكية كالآيباد والآيبود الآيفون الجوالات، التطويل عليها مدة طويلة يسبب جفاف في العين. الطفل يجلس مركز على الشاشة فترات طويلة فيقل غمض العين، رمش العين، قلة الرمش هذه تسبب جفاف في العين، هذا يسبب الجفاف، يسبب غشاوة في الرؤية، لذلك لا يحبذ التطويل عليها فترات طويلة. عند استخدامها لفترات طويلة لابد من تريح العين على الأقل ربع ساعة ثلث ساعة بين الاستخدامات، خصوصا الكمبيوتر، فهذه يوصى بها حقيقة. يعطيكم العافية، ولقاء ماتع حقيقة، ونشكر الدكتور سمير على هذا اللقاء، ونراكم إن شاء الله في لقاءات أخرى. شكرا جزيلا. الله يسلمكم، أشكركم جميعا ونشكر الدكتور ناصر. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، إنها خير استراحة تكسب القلب انشراحا، إنها خير استراحة.